السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة. بمناسبة اقتراب رمضان فأنا كنقول لكم عواشركم مبروكة، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة والهنا إن شاء الله. اليوم فيديو جديد غادي نوجدو معكم واحد المحينشات صغارين بعقدة اللوز وكيجيو رائعين، واحد التعليكة اللي رائعة وواحد المذاقات اللي مختلفين. دونك نبداو على بركة الله. بالنسبة للمكونات هنا عندي تقريبا واحد الكيلو ديال اللوز ديجا مطحون بواحد جوج مشارب ديال السنيده. عندي جوج معالق ديال الزبده ديال سونترال. عندي هنايا طروفه ديال الليمون او البرتقال مقطعين معسلين. وبالنسبه للنكهات عندي جوج، غادي ندير النكهه الاولى البيستاج والنكهه الثانيه هو البرتقال يعني الليمون، يعني غادي يكون طريفات ونكهه. دونك اول حاجه هنايا درنا جوج معالق كبار ديال الزبده تكون من نوعيه جيده، يعني تكون سونترال. ودرتنا نص معالق او عفوا نص كاس ديال الزهر. دونك غادي نخلطوا هذوك المكونات كاملين حتى تبان لنا ان العقده بدات كترطب. كيف كتلاحظوا هنايا من بعد ما علكناها. دونك هذه هي الطريقه كيف قلت لكم. الا شفتوا الفيديو اللي سبق ديال البريوات ديال اللوز راه كنقول لكم بانه اللوز راه خصو زعما تعطيه وقته في التعليكه باش هكا كتعطيك واحد العقده اللي رائعه. كيف كتلاحظوا هنايا قسمناهم على جوج، يعني غادي نديروا جوج النكهات. النكهه الاولى كيف قلت لكم طروفه ديال الليمون معسلين، يعني كيجيو رائعين وكيعطيو واحد اللذه وواحد التعليكه، يعني كيجيو رائعين، صدقوني انهم كيجيو رائعين. هنا زدنا لاغوم ديال النكهه عفوا ديال الليمون باش هكا كتعزز لينا داك اللون والمذاق. وبالنسبه النكهه الثانيه بالبيستاج. دونك كيف كتلاحظوا هنايا راه كيلو د اللوز قسمنا على جوج ديال النكهات. كيف كتلاحظوا هنا راه الطروفه ديال الليمون راه كيجيو كيف قلت لكم رائعين، مذاق زوين بزاف وكيجيو معلكين وهكا كيبانوا في، يعني كيبانوا في دوك المحينشات، يعني كيجيو رائعين كيعطيو منظر وكيجيو بريستيج. دونك هذه هي الطريقه ديال المحينشات او العقده ديال اللوز. بالنسبه للناس اللي اول مره كيشاهدوا الفيديو او كيشاهدوا القناه ديالي فانا كنقول لكم مرحبا بكم. ما تنسونيش بواحد اللايك واشتراك وكومنتير الى عجبك الفيديو، وشكرا لك على المشاهده. بالنسبه للعجينه او الثانيه او العقده الثانيه فهي غادي تكون بالنكهه ديال البيستاج كيف كتشوفوا على هذا الشكل. بالنسبه للنكهه الاولى راه كانت ديال الليمون وطروفه ديال الليمون معسلين باش هكا كيعطي واحد المذاق زوين. دونك نعلكم مزيان هادوك العقدة اللوز باش هكا كتسهل علينا الخدمة ديالهم في الورقة، وهكا كيعطي واحد التعليكة، هذيك التعليكة اللي كتدار او كتعطيك في البريوات سوا المحنشات راه هي داك التليك، يعني خصك ضروري تدلكيه مزيان. دونك كيف كتلاحظوا صافي غادي نبداو نديروا الحريبل. بالنسبه لها الطريقه، هذه الطريقه ديال الاخت ديالي بحكم انها خدامه مع تريتورا، يعني هذه هي الطريقه باش انهم كيسربيو دغيا، يعني ما كتبقايش تصاغبي محنشه بحنشه، يعني كيديروا واحد الحريبل كبير وعاد هكا راه كيخدموا يعني في بوطاجي اللي خاوي. دونك هذه اسهل طريقه باش انك تسربي دغيا. وبالنسبه للناس اللي كيشاهدوا الفيديو وبغاو شي حاجه ديال المعسلات او مملحات ولا الزميته، البساط لاي حاجه غادي نخلي النمره ديالها باش هكا اللي بغى شي حاجه يقدر يسولها. راه كدير اثمنه جد مناسبين، يعني كتخدم واخا خدامه مع تريتورا، يعني كتخدم بوحدها سيباري. دونك كنتمنى ان الفيديو نال الاعجاب ديالكم. كيف كتلاحظوا هنا قلت لكم هذه الطريقه ديال الحليويات اللي كيخدموا سوا في التريتورات سوا في المخبزات. دونك هذه هي الطريقه ديالهم باش هكا كيساليو دغيا، يعني واخا يجيو واحد الكونتيتي اللي كثيره، يعني طريقتهم جد
بسيطة باش أنهم يسربيو دغيا ويساليو. دونك أنا قلت علاش لا ما نبارطاجيهاش معاكم. هذه ماشي بحال خدمتي، أنا الصراحة كنخدم حريبل بحريبل، غير هو الطريقة ديالها هي. دونك قلت علاش لا ما نبارطاجيهاش معاكم باش هكا تستافدوا. والناس اللي باغي شي حاجة كيف قلت لكم راه غتلقاو النمرة ديالها في صندوق الوصف. دونك أي حاجة بغيتوها راه تقدر توجدها لكم. مرحبا بكم. كيف كتلاحظوا هنايا كتشوفوا انه الحريبلات كلهم بحال بحال وقياس واحد. كتطلق بزاف باش هكا غادي تسالي الخدمه. دونك كنتمنى ان الفيديو يكون واضح باش تشوفوا الطريقه ديال التلويه ديال المحنشه اللي كتجي سهله، والاهم انها كتجي زوينه وراقيه وبريستيج. دونك كنتمنى الفيديو يكون واضح. كيف كتلاحظوا هنا راه كتوجد معكم وحده هكا راه كتسد غير بالطحين والماء. دونك كيف كنقول لكم راه الطريقه ديال المحنشه راه جد ساهله، يعني ما كتاخذش معك واحد الوقت بزاف. دونك كنتمنى انكم تجربوها وتعطيونا الراي ديالكم اللي صراحه كيهمني. وكيف كتلاحظوا هنايا هي كتسد هذاك الجانب الاخر ديال المحنشه. دونك كيف كتشوفوا كتجي على هاد الشكل راقيه وبريستيج وكتجي رائعه. والمذاق ما نقولش لك المذاق ديال البيستاج، يعني كيهرس داك اللوز شويه. دونك راه كتجي راقيه بزاف. وكنتمنى انكم تجربوها وتعطوني الراي ديالكم. وكيف كتلاحظوا هنايا في الفيديو الثاني فهو الشكل الثاني بالنكهه ديال البرتقال. كيف كتلاحظوا يعني نفس الطريقه ديال الخدمه ديالها انها كدير حليبلات كبار باش هكا كتسالي دغيا. كنتمنى ان الطريقه تكونوا استفدتوا منها. وشكرا لكم على المشاهده. وكيف قلت لكم ما تنسونيش بواحد اللايك واشتراك الى عجبتك القناه ديالي. فانا كنقول لك مرحبا بك اختي، وشكرا لكم على المشاهده. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.